السلام عليكم اعزائي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين لاباس. كي درتو صحابين اللقاح؟ كي داز اللقاح؟ كي داز اول جرعه مزيانه؟ بيسكو كيبان لي هنايا لا بلوبار عندي ديال لودونس اللي كيتفرجوا فيا لاج ديالهم اونتر 35 و 45، يعني غتكونوا درتوا اللقاح الدفعه الاولى. كنتمنى يكون كلشي داز بخير. وبالنسبه للفيديو ديالنا اليوم هو غيجمع بزاف ديال القطع اللي ديجا بارطاجيت معكم، مع بعض القطع جديده ولي فولاغ جداد. ما نطولش عليكم ونبداو مع اول قطعه. نبداو بلي ترانش الصيفيين، واول قطعه ترانش في النوار في 4 بوطون، فيها زويبقه في موسلين سميطه. هذا ديجا كنت بارطاجيته معكم. لا تاي 44 ولو بري ديالو 450 درهم، 450 درهم. لا مارك زوينه، الثوب زوين وفصلتو غزاله. القطعه الثانيه عاوتاني واحد ترانش صيفي في لا كولور بلو سيال، فصاله ديالو اوفر سايز، ستيل ديالو زوين. فوالا كما كتشوفوا اوفر سايز، فيه لاستيك في الكميمات، فيه هاد الموزون في الكتاف، عاطينه واحد الديكور زوين بيان سور كله بالسلسله. فيه هاد النويبيشات هنايا مزوقين، فيه اوسي لو رابيل في الموزون في الجويبات فوالا من هنا. وفيه واحد الكابيشون اللي فيه حتى هو الغابيل ديال الموزون. لا كولور ديالو لو ستيل ديالو زوين. بالنسبه لهاد لا مارك لي طاي ديالها شويش صغار، دوكو هاد 44 غادي تكون اونتر 42 44 بيسكو اوفر سايز راه غيكون شويش وافي. بالنسبه للثمن ديالو 430 درهم. الترانش الثالث هو هذا الترانش اللي هو فيه واحد لا كولور رائعه، واحد لو فيغ زوين. بالنسبه للتيسيو سي الايروبين اللي داير بحال الكريب، هو فيه هاد لي بتي ديتاي هكايا كيكون مبرد. الكم بلاستيك، فيه هاد الزويوقه في الكتاف بالموزون، المهم هاد بحال زيكزاك فوالا. من لوطر كوتي فيه ان كابيشون اللي ممكن يتحيد بالسنسله كما كتشوفوا، هي السنسله. وباش كتحيدي الكابيشون فيه حتى هاد لو ديتاي باش كيدرق ديك السنسله وما كتبانش في اللبسه. من اللور الي سامبل فوالا. فيه هاد الكابيشون، فيه هاد لو ديتاي هذا في الظهر، هاد لي بلي هادو. مهم الصراحه رائع زوين. بيان سور فيه الحزام كله هابط بالسنسله، السنسله راه هي من اللون في الفيغ. وبالنسبه كما قلت لكم هاد لا مارك لي طاي ديالها شويش كيكونوا مجموعين، الوغ هذا غيكون لا طاي ديالو اونتر 42 44. بالنسبه لو بري ديال هاد لو ترانش الصيفي 400 درهم. ثم عندنا هاد لو ترانش دومي سيزون بالدوبلور. دابا نوريها لكم. ان ترانش فيه كولور زوينه، كولور بحال برقوقي، بحال برقوق يعني ديك اونتر لو موف اونتر لو غرونا. الى سبور كما كتشوفوا، فيه واحد الجويبات بالسنسله. بون الصديفات ديالهم لا ميم كولور. بالنسبه للور فيه واحد الكابيشون اللي فيه هاد لي موتيف. الكابيشون اما كتلقيه ولا كتحزميه بهاد الطرطاقه فوالا. لي ديتاي ديالو من اللور مهم غزال سبور. وفيه بيان سور كما قلت لكم خلاص كيتحزم بالسير. فيه الدوبلور فوالا، هنا الدوبلور ديالو في لا كولور ديالو. وبالنسبه للكمام كاين دو فاصون دو لي بورتي، سوا هكايا وكيبقى سامبل، سوا كتثنيه وكديري لو رابيل ديال لي موتيف اللي كاينين في الكابيشون. بيان سور اللي ما بغاش يلبسو مع الكابيشون راه كيتحيد غير بصديفات، اللي بغا يلبسو سامبل. لا طاي ديالو سي لا طاي 42 ولو بري ديالو 500 درهم. هذا سي ان ترانش يعني خريفي دومي سيزون، ميم يقدر يتلبس في الشتا. الناس اللي ما كتبغيش تلبس الكاشمير هذا تحت منه تريكو راه كيتلبس في الشتا اوسي. هاد لا تونيك اللي في لو جون بوسان سي لا نوفيل كوليكسيون. مهم هي شويش راه كتبين من هنايا، ولكن راه افيك داك لي بودي اللي عندنا كاملين ديال ال سي وكيكي كيكون الكتاف ديالهم لا بوند غليظه.
باغي يصلحوا مع هذه سورتو ان الكمام ديالها ما كيبينوش لان فيهم هاد لي ديتاي كما كتشوفوا واحد الزويقه زوينه نازله معاها اي هاد الفريفرات هادو اللي مهم اللي الكميمات ديالها فيهم واحد الفصله خطيره زوينه الثوب ديالها مبرد. الوغ بالنسبه لا طاي 44 و لو بري ديالها 350 درهم. ما ندوز الفولارات نبارطاجي معكم هاد القطعه اللي ديجا شفتوها. هذه بقات قطعه واحده ومسولديه طاي 42 لو بري 200 درهم. هاد لا تونيك اون سولد. بالنسبه لي فولار كاين اولا هاد لي دو كولور، كاين لو بلو مخلط مع شويه ديال لو جون ديما لا مارك كاراجا، وكاين هذا مخلط فيه ان بو دو سيمون ان بو دو روز ان بو دو بيج. فوالا بالنسبه لي فولار كما العاده 100 درهم. كاين كذلك هاد جوج لوينات، كاين الموف بارد اونكور موف مخلط مع لو بيج مع شويه هذا مصفر، اي هاد لا كولور شويه حتى هي لو موف مخلط مع لو روز لو فير شويش ديال لو غري توجور لا مارك كاراجا. ثم هاد اللوينات هذا فيه لو فير وهاد لا كولور بحال القهوي فاتح شويه فوالا، وهذه فيها لو بلو لو روج بريك ان بو دو بيج ان بو دو بلو سيل. واخيرا كاين هاد لو شال فيه لا كولور موف بيج توركوا حتى هو مزيون. الوغ كيما قلت لكم لي فولار كاملين 100 درهم كاملين لا مارك كاراجا، معاهم هاد السروال غوسبال اللي فرصه سولد يعني ما يضيعش الواحد هاد الفرصه، مارك معروفه. السروال لا كولور ديالو زوينه فيه هاد لي ستراس اولا هاد الموزون وقيلا موزون هذا فوالا موزون في الجنيبات لا طاي 44 150 درهم يعني فرصه لا تعوض مسولدي هذا. كنظن هادو هما اخر قطع عندنا في هذا الفيديو. نتمنى يكونوا عجبوكم الحويجات. اللي بغى شي حاجه يتصل بيا للحجز، وان شاء الله ننتظروا الجديد. الفيديو جديد غنحاولوا نبارطاجي معكم بيجامات من تركيا مباشره. نخليكم على خير والى فيديو جديد. مع السلامه.